बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ियारत आशूरा हज़रत इमाम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, जिस घर के अंदर भी ये दुआ पढ़ी जाती है या सुनी जाती है, पूरा साल वो घर हर किस्म की सख्ती और बलाओं से महफूज रहता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुमिनीन व इब्न सय्यिदिल मर्सलीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमत सय्यिदति निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या सारल्लाहि व इब्न सारिही वल बित्रल मौतूर, अस्सलामु अलैका व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफिनाइका अलैकुम मिन्नी जमीआ, सलामुल्लाहि अबदन मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन नहार। या अबा अब्दिल्लाह लक़द अज़ुमतिर रज़िय्या व जल्लत व अज़ुमतिल मुसीबतु बिका बिकुम अलैना व अला जमीइ अहलिल इस्लाम व जल्लत व अज़ुमत मुसीबतुका फिस समावाति अला जमीइ अहलिस समावात। फलअनल्लाहु उम्मतन अस्ससत असासज़ ज़ुल्मि वल जौरि अलैकुम अहलल बैति वलअनल्लाहु उम्मतन दफ़अतकुम अन मक़ामिकुम व अज़ालतकुम अन मरातिबिकुम अल्लती रत्तबअकुमुल्लाहु फ़ीहा, वलअनल्लाहु उम्मतन क़तलतकुम वलअनल्लाहुल मुमहिदीन लहुम बित्तमकीन मिन क़ितालिकुम। बरिअतु इलल्लाहि व इलैकुम मिनहुम मिन अशियाइहिम व अत्बाइहिम व औलियाइहिम। या अबा अब्दिल्लाह इन्नी सिल्मुल लिमन सालमकुम व हर्बुल लिमन हारबकुम इला यौमिल क़ियामह। वलअनल्लाहु आल ज़ियाद व आल मरवान वलअनल्लाहु बनी उमय्यत क़ातिबतन वलअनल्लाहु इब्न मरजाना वलअनल्लाहु उमर इब्न सअद वलअनल्लाहु शिमरा वलअनल्लाहु उम्मतन असरजत व अलजमत व तनक़बत लिक़ितालिक बिअबी अन्त व उम्मी। लक़द अज़ुम मुसाबी बिका फ़अस्अलुल्लाह अल्लज़ी अक्रम मक़ामक व अक्रमनी बिका अन यरज़ुक़नी तलब सारिक मअ इमाम मंसूर min ahli bayti Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi। Allahumma ij'alni 'indaka wajihan bil Husayn alayhi salam fid dunya wal akhirah। या अबा अब्दिल्लाह इन्नी अतक़र्रबु इलल्लाहि व इला रसूलिहि व इला अमीरिल मुमिनीन व इला फ़ातिमत व इलल हसन व इलैका बिमुवालातिक व बिल बराअति मिम्मन क़ातलक व नसब लकल हर्ब व बिल बराअति मिम्मन अस्सस असासज़ ज़ुल्मि वल जौरि अलैकुम व अबरअु इलल्लाहि व इला रसूलिहि मिम्मन अस्सस असास ज़ालिक
وبني عليه بنيانه وجرى في ظلمه ودوره عليكم وعلى أشياعكم، برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم، وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم، وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة، وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاري ثاركم مع إمام هدى مهدي ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض الأرضين. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به فيه بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين، على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه السلام. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. ثم تقول 100 مرة: اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد، وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. ثم تقول 100 مرة: السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني، وابدأ به أولا ثم الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا، ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. ثم تسجد وتقول: اللهم لك الحمد حمد الشاكرين، لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المصريين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا سار الله وابن ساره والبتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بكم علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم من أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك بأبي أنت وأمي. لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة.
يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبرأ إلى الله وإلى رسول ممن أسس أساس ذلك وبني عليه بنيانه وجرى في ظلمه ودوره عليكم وعلى أشياعكم. برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاركم مع إمام هدى مهدي ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض الأرضين. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به فيه بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه السلام. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. ثم تقول 100 مرة اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين
وشايعت وبايعت وتابعت على قتله، اللهم لعنهم جميعا. ثم تقول 100 مرة: السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني، سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني، وابدأ به أولا ثم الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا، ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. ثم تسجد وتقول: اللهم لك الحمد حمد الشاكرين، لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام.